السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. بونجور تو الموند، جيسبر كو vous allez bien. اليوم غادي نديرو واحد صبيعات ديال الكروم بالكفته والروز اولا حشوه ديال اولا المحشي كما كيقولوا له خوتنا المصريين. Aujourd'hui on va faire des roulés de chou avec de la viande hachée et de riz. Première chose, on va enlever le cœur de chou, comme ça, cette façon-là. On va enlever tout ce qui est pas bon, comme ça. Une fois حيدت له القلب ديالو، une fois j'ai enlevé le cœur de chou، كنزيدو عليه الماء الطايب هيدا. On met de l'eau bouillante sur le chou. وغادي نعملو في الكوكوط باش يتصايب لي دغيا، لحقيتاش انا بغيت نصايبو دابا. غادي نعملو في الكوكوط نخليه يطيب تقريبا واحد غير يلا تبدا تصفر الكوكوط غادي نزولو غير باش خاصني تطلق لي. كنديرو الزيت هنايا، on met de l'huile, un peu de l'huile, je mélange, je mets un peu de l'huile tournesol et un peu de l'huile d'olive. Je mets 2 oignons coupés en petits dés. كندير واحد 2 ديال البصلات هكا مقطعين. كنخليهم هكا حتى كيغطوا مزيان. حمرا on rajoute 2 gousses d'ail, 2 tomates coupées en petits dés. كنزيد واحد 2 ديال الثومه، واحد 2 ديال الطماطيش مقطعه هيدا. Et on rajoute la sauce tomate. كنزيدو واحد الصوص ديال الطوماط. تقدروا الا ما كانتش عندكم تحطوا. Une fois notre sauce est bien cuite, comme vous voyez, la sauce ديالنا هي طابت. On va rajouter un verre de riz comme ça. كنزيدو عليها واحد الكاس ديال الروز. On va juste mélanger un peu comme ça. On va laisser cuire quelques minutes parce que après on va le recuire. Une fois qu'il est farci، يعني غادي نخليوه غير يشرب ديك المريقه اللي بقات لينا في لاصوص وغنطفيو عليه حتى مازال. Une fois que j'ai pas du jus, je vais rajouter de la viande hachée. Normalement cette recette on met pas de la viande, mais moi je préfère de mettre la viande. Du coup j'ai mis de la viande hachée. هاد لا غوسيت اللي ما عندوش الكفته ما يعملهاش، ماشي ضروري يعملها، هي كدار غير بالروز. غير انا بغيت نعمل فيها الكفته، واللي عنده الكفته يعملها، كتجي مزيونه في كلا الحالتين. غير هكا ما كنطيبهاش مزيان ديك الكفته ديالي، لحقيتاش مازال غطيب.
juste comme ça et on va éteindre le gaz. Je vais mettre un peu de persil. كنعمل شويه د المعدنوس اللي كيعجبو القزبر يمكن له يعملو. On va laisser notre farce à côté. غنخليو الحشوه دي صافي. اون فوا طاب لينا كيرجع بحال هكا كنقطعوه بحال هاد الطريقه. هذا الراس من الاحسن ما تستعملوش باسكو لي تري دور. سي با لا بين. اون بو لوتيليزي دون لا سوب ou autre chose. Une fois qu'il est bien mou dans l'eau bouillante, on le coupe comme ça, à cette façon-là. On n'utilise pas ça parce qu'il est très dur. Donc une fois كملت التقطاع ديال الكروم ديالي كنبداو نروليوه هكا. On fait notre rolli comme ça. بغيتو تشدوه بهاد الطريقه هادي باش كتحكموا فيه بصبيعاتكم هكا باش ما يخرج لكمش من الجناب مزيان. الا جاتكم هادي هكا كبيره كتقطعوها بحال هكا. كتحاولوا تساروها مزيان يعني تزيروها مزيان. ولا خرجات لكم دفعوها هكا كتحطوا بغيتو ديروا لها هاد الطريقه عاوتاني كتحطوا هكا. ما كنديروش بزاف ديال الحشوه لحقاش الروز ديالنا ما طايبش بزاف يعني مازال غيتنفخ لينا. ديروا بحال هكا. الطريقه نتوما اللي جاتكم ساهله كتقطعوا. كان عندكم داك الكرومب الكبير كيمكن لكم تقطعوا على حسب الرغبه ديالكم. كتبقاو تستفوا بهذه الطريقه هذه حتى كتكملوا وغنرجع معكم من بعد. صافي اون فوا كملنا لي غولات ديالنا. هاد الصبيعات ديالنا كنديروهم هكا وكنحاولوا نزيروهم يكونوا هكا مزيرين ما بيناتهم. وكنزيدوا عليهم واحد المرق ديال اللحم اللي انا ديجا صايبته. انا صايبته غير بكنور وكيمكن لكم تصايبوه بلا بقاو لكم العظيمات ولا طريفات اللحم كيمكن لكم تغليوهم فيه وتحتفظوا به في الثلاجه. دابا غادي نديروه في صافي كنشعلو عليه ونخليوه. خليوه صافي. كنزيد عليه ديك المرقه كنحاول نديرها هكا في الجناب باش تدخلي في كل شيء. صافي كنخليوها طيب حتى فوالا البنات. من بعد ما طاب الصبيعات اولا المحشي اولا لي غولي كيفاش كيجي من الداخل كم صا. سي فريمون تري بون. جيسبر تجربوها. كنتمنى تجربوها. recette très bonne. J'espère que vous allez la essayer. À bientôt Inch'Allah في les prochaines vidéos. وكنتمنى نتلاقى بكم تكونوا بخير وعلى خير. وما تنساوش الا عجبتكم لا غوسيت ولا عجبكم لا فيديو ديروا لي ابوني وديروا لي لايك. باي باي. À bientôt.